في مدح رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه القصيدة كتبتها منذ أيام وأنشدها عليكم الآن بصوتي. لقد فاحت جنان الخلد طيبا وألقت في الفياف الجدب خصبا فلا ربعا ترى إلا بهيجا رعى نبتا وأزهارا وقصبا ولاحت أنجم من كل فاج فضاء الكون شرقا ثم غربا وغنى بلبل لحنا بديعا فأشجى كل شعب ضاق كربا وضجت في ربوع الأرض نفس رأت ظلما وجورا ثم غصبا فأضحى موعد الهادي قريبا ليدعو من أراد الله ربا رسول جاءنا من بعد ضنك ومكة عاث فيها الشرك نهبا نذير ثم هاد من ضلال دعا الخصماء عجما ثم عربا فأبقى بيتنا علما منيرا وكان سراجنا نورا ودربا رسول الله يا خير البرايا وخير الناس جنبا ثم حزبا لقد فاحت صحار منك مسكا فكيف وأنت سهل الجنب راطبا تعبدنا من الأوتان عزا فكانت أنصبا لم تغن قربا فلما جئت إذ فتح تجلى فحارب الجنات وكنت عضبا وكنت مهندا لا تخشى شيئا فأدبت العدا تعبا ونصبا وأسرى ربنا بك في ظلام وأنت على براق فاق سحبا فصرت تجوب أبراجا فترقى وتخترق السماك وتعلو حجبا فعدت وقد ملئت علا وفهما وأوتيت السجود فزدت قربا رسول الله يا أبهى نبي وهل عرفت دنانا منك عيبا فلو جمعت يهود والنصارى وعرب فقتهم كرما وعجبا تردى بيننا من قال سوءا عليك وذاق نارا ثم أصبى عليك صلاتنا ما لاح فاجر فأنت هديتنا نورا ودربا جلال الدين الوافي المغرب.